ازيكم يا حلوين، عاملين ايه؟ تعالوا بقى نعمل الكشري اللي احنا قلنا عليه. رجعنا للمكرونات تاني، ما بنخلصش منها. اول حاجة هنبدأ بيها البصل. قشرنا البصل، قطعناه. بصوا، قطعوه بالطريقة اللي انتوا عايزينها، بس اهم حاجة تكون رقيقة ورفيعة خالص. وبعد كده حطيت معلقة نشا كبيرة قوي عليها. وبعد كده فرجته كويس. ما ينفعش ان البصل يبقى محطوط على بعضه. ليه بقى؟ ان البصل لما بيكون محطوط على بعضه بيطرى. احنا عايزينه يبقى كل واحده لوحدها كده. عملت حطيت عليه معلقه نشا كبيره وفركته. الصلصه اللي انا قلت لكم عليها بتاعه الفريزر. عايزه اقول لكم مريحاني قوي والله العظيم. دلوقتي دي المكرونه اللي هي بتاعه الكشري. مكرونه سباكيتي على مكرونه صغيره خالص. عملت ايه؟ سلقتها السلق العادي اللي هو بالميه وبالملح وشويه زيت. وبعد كده شطفتها، وبعد كده حطيتها في العلبه ديت. وبعد كده هعمل ايه؟ هحط شويه زيت وهقلبها، ومش هاجي جنبها خالص. في ناس بقى بتحط الزيت على النار وبعد كده ترجع تقلب المكرونه. خلوا بالكم المكرونه بتحمض لما بيحصل كده معاها. وبعد كده الحله اللي هي السودا ديت فيها حمص شام. عامله فيها حمص شام. هبقى اعمل لكم فيديو لوحده واوريكم، بس عشان كنت حاطه فيديو في المقطع واتمسح. فانا هبقى اقول لكم طريقه الحمص الشام سهله جدا وجميله. دلوقتي انا هعمل ايه؟ هحط شويه زيت حلوين. هعمل بيه الكشري كله، بس اول حاجه هعملها ان انا هحمر بيها البصل. هبصوا ببعد البصل عن بعضه ازاي. عايزه اقول لكم احلى كشري ممكن تاكلوه. انا خلاص حمرت البصل. معلش برضو ما وريتهولكوش، هوريهولكوا برضو في الاخر طريقه اوريكم متحمر ومقرمش وجميل ازاي. بس اهم حاجه لما تطلعي البصل ما تطلعوش على مناديل ولا على اي ورق. طلعيه على صينيه ولا طبق عادي خالص. ليه؟ المناديل بتخليه يشرب الزيت فبيخليه طري. المناديل بتطري البصل بتاع الكشري. فعلشان يبقى مقرمش وحلو معاكي طلعيه على طبق عادي من غير ما تحطي تحتيه مناديل. بصوا، حطينا دلوقتي الزيت اللي هو حمرنا فيه البصل اللي احنا نعمل فيه الكشري كله. وحطيت الشعريه وحطيت ملح. طبعا انا دايما انتوا عارفين انا بحب احط الملح مع الشعريه عشان كلها تبقى لون واحد، ما تبقاش ملسوعه من حته وحته، لا. ده اول حاجه. تاني حاجه الكشري بقى بالذات، الشعريه بتاعت الكشري بالذات لازم تكون الشعريه غامقه. مش زي الرز بشعريه اللي انتوا بتعملوه العادي. لا، لازم الشعريه بتاعت الكشري تبقى غامقه. عدس انا نقعاه من قبلها بيوم. العدس بتبقى بجيب عدس وبنقعه من قبلها بيوم. ما بسلقهوش خالص. العدس بتاع الكشري ما بيتسلقش عشان ما يعجنلكيش الكشري ويخلي طعمه مش حلو. انا بنقعه قبلها بيوم، وبعد كده بديله شطفه واصفيه بالمصفى تاني يوم. وبعد كده اقوم حطاه كده مع الرز ومع الشعريه. بعد كده اقعد اشوح كله ببعضه. عايزه اقولك تاكلي احلى كشري مفلفل والله العظيم. الرز والشعريه والعدس كله كده مفلفل. انا بوريكي ان انا ما حطيتوش كله عشان ده كان نص كيلو عدس، فكان هيبقى كتير قوي على الرز والشعريه اللي انا عاملاه. والشعريه والعدس كتريهم عن الرز بيبقى طعمه احلى. يعني خلي الرز هو اللي قليل والعدس والشعريه هما اللي كتير. حطيت معلقه كمون. وبعد كده شوحته. طبعا الملح كده كده كنا حاطينه في الشعريه. وبعد كده هقلب. هتحطي ميه قد ايه؟ هحط الميه يعني بالظبط بالظبط اكنك بتعملي رز، ويمكن كمان اقل في المقدار شويه. ليه اقل في المقدار شويه؟ ان العدس بينزل ميه. فعشان ما يعجنش منك العدس بينزل ميه. يمكن اقل من الرز بحاجه بسيطه، فالاحسن خليه في نفس مقدار الرز الطبيعي اللي انت بتعمليه. هتاكلي احلى كشري بيه. دلوقتي عملت ايه؟ خدت بقيه الزيت اللي هو برضو محمرين فيه البصل. وبعد كده حطيته في الحله. وبعد كده حطيت معلقه توم كبيره. محدش يقول لي التوم كتير، ان التوم هو اللي بيطعم لي الصلصه بتاعه الكشري. يعني صلصه كشري يعني توم. ماشي. حطيت معلقه توم. وبعد كده انا مش هحمرها خالص ولا هغير من لون البصله. معلش انا اسفه. التوم مش هغير من لون التوم خالص. التوم اللي انا حطيته في الزيت انا مش هغير من لونه. انا يا دوبك بس بشوح. وبعد كده حطيت معلقه كزبره. حتى انتوا ملاحظين التوم لسه ابيض يا دوبك مصفر، حاجات بسيطه لكن لونه ما غيرش. وبعد كده حطيت معلقه كزبره. وبعد كده هحط شويه خل. احط بتاع معلقتين كبار كده خل. وبعد كده هقوم عامله ايه؟ هقوم ده دلوقتي ايه؟ يعني زيت، توم، كزبره، شويه خل. بعد كده هفضي كيسين الصلصه.
اللي انا ليه مزوده صلصه، علشان الصلصه ديت هي اللي انا هعمل بيها الشطه. الشطه انا ما بحمرهاش في النار يا جدعان. انا بشوف ناس بتحمر الشطه والزيت دول في النار. طبعا الطريقه دي غلط جدا، ان انت يا لهوي يعني اثر ريحتها صعبه، صعب ان انت تقفي عليها. انا هوريكم طريقه الشطه اللي انا بعملها. حطيت معلقه، كنت حاطه الاول زيت وتوم وكزبره، وحطيت الخل، وبعد كده نزلت عليها بالقوطه اللي انا عاملاها، وبعد كده نزلت بمعلقه كمون، وبعد كده رشه فلفل اسود صغيره، وبعد كده حطيت ملح، وبعد كده حطيت رشه سكر صغننه خالص عشان الحموضه، وكيس صلصه حلوة قوي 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 لحد كده. وبعد كده هسيبها بقى تركن مع بعض مع نفسها كده، واقوم موطيه عليها وسايبه. الحمص الشام. الحمص الشام هقول لكم على طريقته بسرعه كده. الحمص الشام ايه طريقته؟ بتجيبي بتحطي بصلايه صغيره، وبتحطي حته توم، وبتحطي وبتحطي ملح، وبتحطي كمون، وبتحطي ايه تاني، وايه تاني، لا مش عايزه انسى حاجه. وبتحطي واحده مجايه. على فكره ده العدس هو اللي بقى من الكشري، هتعملي بيه ايه؟ هحطه في الفريزر. العدس ما بيحصلوش اي حاجه، هحطه في الفريزر، ولما اجي اعمل كشري تاني هبقى اطلع الكيس اعمل بيه. يبقى العدس عندي يعتبر النقعه اللي انا بنقع قبلها بيوم يعني اكنها مستوي نص سوا. هحطه في الكيس، احطه في الفريزر، هرجع اشتغل بيه كشري تاني عادي. دلوقتي انا عملت ايه؟ انا دلوقتي بعمل الدقه. حطيت ايه؟ نص الكوبايه دي، نص بتاع ليمون، انا عصره ليمون نص كوبايه. حطيت حته تومه، حطيت شويه كمون، شويه ملح، شويه كزبره ناعمه، شويه ليمون، شويه خل. بس كده في احلى من كده؟ لا. انا بقى بعد ما عملت كده هرجع اصفيه من الثوم ومن التوابل اللي أنا حاططها، لو كمون والكزبره. ليه هتعملي كده؟ لا، اللي حابب يسيبه يسيبه. بس انا لو العيال حته التومه دي جت في الكشري وجت في بقهم، مش هيرضوا ياكلوا لي الاكل، ومش هيرضوا ياكلوا الاكل اصلا. فانا بعمل ايه بقى؟ بصفيه. وبعد كده عشان لما يجوا يدلقوا ولا يحطوا يبقى براحتهم خالص، ما بقاش انا قلقانه ان حته التومه تيجي في بقهم. ماشي ماشي. اهو ركنته على جنب. احلى دقه ممكن تعمليها. دلوقتي احنا هنعمل ايه؟ هنعمل الشطه. هعمل الشطه ازاي؟ انا حطيت اهو شطه عادي خالص، وهاخد مغرفتين. عرفتوا بقى انا كترت من الصلصه ليه؟ هاخد مغرفتين من الصلصه. على بص، الصلصه حمراء وجميله، وحطيت لها شويه بابريكا على فكره علشان تعزز لونها. عايزه اقول لك الصلصه جميله. وهحط شويه زيت. يبقى انا حطيت الشطه، وحطيت مغرفتين صلصه، وحطيت شويه زيت. كلي احلى شطه بالزيت، اللي هي شطه الزيت بتاعت المحلات. يبقى الدقه والشطه خلصوا معانا. خلاص انا كده اتغرفت. العيال جم من المدرسه، حطيت لهم هم بقى ايه ياكلوا. طبعا انا مش مكتره في الاطباق قوي علشان مش عايزه حد يرمي لي حاجه. بس اللهم بارك، بصراحه شويه كشري عسل. احلى كشري ممكن تاكليه والله العظيم، بالطريقه اللي انا بقول لك عليها. وعلى فكره مش غلبه خالص، ومش حوار خالص، ومش كتر حلل ولا اي حاجه. بص البصل اديني وريتهولك اهو، بص بيقرمش وتحفه والله العظيم. جنبه شويه لفت، شويه ليمون مخلل. ومش حطي بقى الدقه، وحطي الشطه، وكلي بقى. كلي احلى كشري. عايزه اقول لك بالله عليكي، لو وصلت لحد هنا بالله عليكي، بالله عليكي تاني ما تطلعي من الفيديو غير لما تكوني عامله لي لايك. ولو انت مش عامله لي متابعه اعملي لي متابعه، يعني عايزاكي تشجعيني. بصوا الحمص الشام انا حاطه في الطبق كده، هياخدوا ويحطوا على الكشري وياكلوا براحتهم. فشجعيني بلايك وبمتابعه. ولو بتعملي بطريقه تانية برضو قولنا، ادينا كلنا بنتعلم من بعض. بس بجد والله لو